بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جعل الله سبحانه وتعالى الحج في نهاية كل عام، وهذه العبادة يجتمع المسلمين فيها من مشارق الأرض ومن مغاربها ليعلنوا هذا الدين وأن التوحيد وأن العبادة لله. كل العبادات يمكن أن تؤديها في أي مكان إلا الحج، لا يمكن أن تؤديه إلا في الحرم. وهذه العبادة جعلها الله في مكة وفي المشاعر وتلك الأماكن المباركة، وجعل لها زمانا وجعل لها مكان لا يمكن أن تؤدى إلا في الزمان والمكان الذي الله سبحانه وتعالى اختصه من بين جميع الأزمنة من ناحية الزمان، واختص مكة من بين جميع البقاع في الأرض. ولم يرضى الله سبحانه وتعالى لقاصد بيته الحرام جزاء دون الجنة. هناك جوائز أخرى: من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وقد وقف العلماء مع الحج المبرور، قالوا هو الذي لا معصية فيه، لا في النسك ولا في غير النسك، ولا يخل بشيء من شروطه ولا بشيء من محظوراته. ومن تأمل أحوال الحجاج أعمالهم لا تؤهلهم إلى هذا القيد الصعب وهذا الشرط الذي قيد به الحج المبرور، لأنه قالوا بر الحج الذي لا معصية فيه. وإذا تأملنا أحوالنا وأحوال الحجاج أعمالهم لا تؤهلهم إلى هذا. من الحجاج من يحج عقيدة فاسدة، ومنهم من يحج رياء وسمعة، ومنهم من يحج ونفقة حرام، ومنهم من يحج ولا يتم المناسك أو يخل بشيء من الشروط الواجبات أو يقع في شيء من المعاصي. ولهذا هذه الجائزة العظيمة التي خص بها الحج قيدت بهذا. فإذا اتقى الإنسان ربه في حجه وحرص على اتباع السنة فإنه ينال هذه الجائزة العظيمة اللي هي الحج المبرور، ليس له جزاء إلا الجنة. ومن هنا قالوا البر في الحج إطعام الطعام، إفشاء السلام، لين الكلام. بعض الناس يكون نسكه كامل ولكن معاملته سيئة مع الحجاج، معاملته سيئة مع الحجاج. ولهذا الحج قد يأتي بالأركان بشروط واجباته فيخل آدابه. الآداب فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. هنيئا لمن وفق إلى هذا الشرط، فإن الله سبحانه وتعالى لم يرضى لقاصد بيته الحج المبرور جزاء دون الجنة. نسأل الله أن ييسر لنا ولكم ذلك، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.